هنا ورونا الطريقة اللي كتاكل فيها السلحفاة الماكلة تحت البحر. فقال لك مثلا غالبية السلحفايات عندهم كيموتوا على ال jellyfish، فكيجروه هو والماء ديالو كيدخل لداخل. مورا هذاك الماء المالح كيبغيو يطلقوه، فكيطلقوا الماء، mais مني داك ال jellyfish كيحاول يخرج كيلقى واحد بحال قلتي واحد الشوك في الحلق ديالو هو اللي كيشد داك ال jellyfish، وصافي كيبقى في ال stomach ديالهم. هذا هو المشكل اللي كتخلق لهم مع البلاستيك، حيت بعض المرات ال jellyfish، ال turtles كيسحب لهم بلا راه البلاستيك راه ال turtles كيسحب لهم بلا راه البلاستيك راه jellyfish، فكيجروه وكيصدق واحد لهم تما، فكي كيطرى لهم مشكل. قالوا لنا aussi سلحفاة البحر عندها سبعة الانواع، فكاين ال flatback.